طاحت بيك؟ وين طاحت؟ شوف واش طاح. طاح كاين البليغ، حاشاكم حاشاكم، طاحت البليغة تاعي في الارض اللي تشبه الاشباه، اشباهكم يا وجوه الشر، يا الفقاقير. غزالكم جوع كلبك يتبعك. غزالكم اويحيى، غزالكم. هو كان وهو malgré tout جوع كلبك يا كي تكبروا على قسامكم تبداو تولوا كي الكلاب، وكي حنا نحبوكم ونقربوكم باش تقربوا لينا تبداو تحلوا في قعركم في بيت الماء تاعكم. حاشا واش فتحت منا وحده جداتي ووحده كبرت. واش قودك كبرت؟ تحسدوا الناس حتى في عمرهم. في عود ما تقول لك ربي يعطيك طولة العمر، tu es belle. كلمة اكذبوا عليا، اكذبوا، قولوا كلمة ما تعرفوش تقولوا كلمة. شوفوا الحاجة اللي تجيبوها بالقباحة تقدروا تجيبوها بكلمة حلوة. مش كنت من ما يما ولدتك ما يماك ولدتني باش تبدا من ان شاء الله نتمنى ما نتلاقاوش حتى في الاخرة. اذا كان فئة نتاع حاجة اللي ما يستاهلش اشباك، لا لا، ان شاء الله من نموت نروح للنار باش ما نتلاقاوش. اذا parce que الجنة ما تحب ما تقبلش الجنة الاعمال النيات والناس الطاهرين، الناس الطاهرين. كل واحد قال لك chacun، قال لك chacun a son métier، chacun a son métier dans la vie. واللي يبيعوا ولا j'ai rien contre. وعلاش ما تحاسبوش اللي يبيعوا les soutiens والكيلوطات وهما محجبات وتقيس لك هما بالحياة تاني. Je n'ai rien contre. كاش ما حسبناكم قلنا لكم vous n'avez pas le droit الكيلوطات والسوتيانات يبيعوهم الرجال؟ كاش ما قلنا لكم حنا؟ ولا هذه عيب ماشي؟ والاغاني اللي فيها رقي وفيها ماشي عيب؟ هذه الاغاني اللي فيها رقي وكذا الاغاني تحبوها، c'est ça. Mais non, mais je parle, Je commentaires déjà des gens. Alors qu'il y a des gens qui te regardent en live en famille. Donc, En famille, سمحوا لي والله العظيم غير les familles راهم لهنا شدوهم منا. Les familles en ont marre de ça. Les familles راهم والله je te jure شيرازاد nos familles حنا تربينا، on est bien élevés, tu sais, comme vous en Iran.